Bon, bismillah, salam alaikum, l'équipe تاع les BPM. هذا juste un petit vidéo باش نوريكم كيفاش نتراسيو الكورب de tendance اللي بها نجبدو le X تاعنا اللي راح يكون on va représenter le dosage تاع le nitrito oxyde à partir de la diode تاع l'échantillon تاعنا. Bon, الحاجة الأولى اللي لازم نديروها سي كو il faut établir هذا لو طابلو. دونك حنايا الأخرى تاعنا اللي راح نديروها سي la diode en fonction de la diode تاعنا en fonction de la concentration تاع NO2 تاعنا. حنا واش نديرو؟ حنا نديرو له الاكسل هو يقلب، هو دوريجين يقلب. دونك انت لو كان دير له في الأ هنايا دير له NO2 en fonction de DO هو يقلب. دونك حنايا نقلبوا له نديروا له الان او 2 منا والدي او منا باش يحسب لنا الدي او اون فونكسيون دو لا كونسونطاسيون تاع الان او 2. تسمى هو الحاجه الاولى دي اللي منا دائما يديها في محور السينات ولا نقولوا لي زابسيس هكذا. هذه هي. بون، الحاجه الاولى اللي نديروها سيكو نبداو نسيليكسيونيو لهنايا. هذه لا فالور نورمال بروف نحيتها لنا. دونك حنا ما كلهنا بها باش نحو ان كولون ولا نجيو نديرو هكذا نكليكيو ان سامبل كليك دروا نديرو سوبريمي. بون، نسيليكسيونيو لو طابلو تاعنا هكذا، نجيو لهنا نديرو انسيرسيون، نروحو لنياج دو بوا. نياج دو بوا نسيليكسيونيو الاولى هذه فوالا، تخرج لنا لا كورب تاعنايا. من بعد حنا واش نديرو؟ نروحو ان بوا من لي بوا اللي خرجوا لنا، نديرو نكليكو ان سامبل كليك دروات نديرو اجوتي ان كورب دو توندونس فوالا. ومن بعد حنايا باش نشوفو بلي الجراف تاعنا يعقب على الزيرو، دونك نديرو انديفيني لانترسيبسيون نكوشوها فوالا. حنايا لا ديو تاعنا بلوتو لو دوزاج تاع النيتروكسيد تاعنا راح نجبدوها ابارتير من لا ديو تاع ليشانتيون تاعنا. دونك نديرو افيشي ليكواسيون de l'équation sur le graphique باش نعرفوا باللي de plus en plus est-ce que la courbe تاع اللي درناها est-ce que elle est bien ou là elle est mal faite. نديرو afficher le coefficient de détermination ou le coefficient de corrélation R au carré sur le graphique. donc هادو فيكلاتي يكونوا مافيشي. نديرو fermer فوالا راه خرجت لنا. نماركيو باللي الار تاعنا راهو هايل، مي كاينه اون فالور اللي خرجت لنا شويه هي انا. دونك سي لا كاتريام فالور هادي نقدروا فاني تنحوها هادي فوالا. نديرو سوبريمي نحات لنا. عندنا ان كوفيسيون دو كوريلاسيون تري بيان في، وليكواسيون تاعنا هاي ليك y est égal à 0,008 x. دونك هذه هي ليكواسيون تاعنا اللي خرجتنا هذه اللي نسحقوها، وهذا لو كوفيسيون دو كوريلاسيون راهو هايل. ميرسي، يعطيكم الصحة اي بون كوراج. السلام عليكم.